مرحبا بكم ولاد. اليوم في لافاب تاعي باش نعملو ريفيو جديده نتاع ان ار تي ا. ان ار تي ا معرفتش كان سمعتو بيه، معروف برشا، ماركه معروفه هذا اوتريشيان نتاع فابور جيونت اللي هو الفي 6 اس. نحكيو عليه برشا هذايا خاطر ان ار تي ا اللي سي شير غالي شويه هاي اند. تو نشوفو كيفاش نعملو شنو جو نيفو سافور واسكو الحكايه نحكيو عليها صحيحه ولا لا. ان توكا لافي اللي باش نعطيها هو لافي نتاعي، معناتها يخصني كان انا نجم انت تجرب ويعجبك وانا نجم نجرب وما يعجبنيش، سا ديبون انت والعبد. داكوغ. هاو جينا في باكاجي كيما هكايا، فيها تصويره لاتو كيما محلاها بالكريون، شناها بروتوتيب لا مارك فابور جيونت اوتريشيان. هذايا انا خليته خاطر باش نشوف نفقدو نورمالمون فما كل واحده بيستور هنا يتحط، بعد تقص وانت باش تحلو من اللوطه. عندنا بلوس 18 ans, femme enceinte, etc. etc. Le vapeur géant V6S, bref, l'Autrichien apparemment, je sais pas quoi. D'accord. On s'en fout. Et le plus important, c'est que je n'ai pas fait le baco. Le baco, je vais l'RTA. Voilà. Le Pyrex, le Pyrex déjà. Vous avez le Pyrex de rechange. ديجا اون التيما هذايا دولار معناتها البيراكس، لكن ما يشدلكش ما يتهلكش معناتها كيبدا حاط ليكيد يبدا فري ولا ليكيد قوي برشا، ما يشدلكش لي غو هنا تنظفو فاسيلمون. الوغ كو التيما ماذا بيكم تردوا بالكم شويه، كتحطوش معناتها ليكيد قوي برشا ولا ليكيد فري ولا حاجه هكا. تسيتو عليه التيم خاطر نجم يشدلك معناتها يبدا ليكيد اغريسيف، نجم يهلك لك شويه التيم يشدلك الريحه وكل شيء. داكوغ. هذا حسب الاكسبيريونس نتاعي. الو دوكو كيما قلت لكم نلقاو الاختيار نتاعنا هذايا. فوالا شوفوا كبير شويه لا محاله، نحطوه دو كوتي كيما قلت لكم. التام هذايا طونك التام فيها كالبيان جوان الفوق هنا، نحيه تاك نكملو نحلو. هذا دو كوتي هذا دو كوتي. نلقاو الداخل ان بتي روسور، نقول لكم علاش هذاك الفم الروسور. لهنا باش نلقاو برشا بيس دو روشونج نتعدلهم بشويه بشويه. فما دي جوان، فما ان كويل مانيش نستعملو سيغمون، فما دي بتيت فيس لهنا. فوالا كتشوفوهم ريتون بتيت فيس تنقول لكم شنو تصلحوا هذاكم كل شيء عنده حاجه سيب تصلح هنا، فماش كل حكايه الفارغه. ونلقاو ان مانيوال. هذا شنو هي؟ با خليته هنا هكاك. فوالا فهمك شنو هي كل حاجه تعمل، خاطر التو هذايا فرونشمون فيه يمكن 18 بياس، تنجم تحل 18 بياس. il est assez complexe en fait. فما برشا حاجات باهيين، ياسر عجبني. فوالا هاهي يفهمكم شويه بشويه. de toute façon on va faire le tour petit à petit. اوكي مثال الشاي بالتالي زي صاحب مثالي الشاي داكوغ هذا عالم. فوالا نحطو هذا دو كوتي، يمكن نرجعو بعد. انا اول مره باش نعمل مونتاج ديمونتاج نتاعو بليتو. باش نلقاو المانيوال هذايا دوكو اون المون انجلي فرونسي، فما ايطاليان شي با كوا. داكوغ. هذايا هاو فيه هاك الغصان كنت من بعد شنو رايو شنو حكايتو بليتو. نحطو الباكو غادي الكتاب يقعد بحذانا ونبداو بشويه بشويه. نخليو هذوما خاطر باش نوريكم شنو فاش يصلحوا. الوغ يجينا هكايا اس اس، معرفتش ولا معرفتش كيف مخرج بلاك. دي فوا يخرجوا من السيري ليميتي اون بلاك. فوالا توت اون اس اس. دوكو باش نبداو نعملو الديمونتاج نتاعو بتيت ا بتي، نوريكم شنو فما لي ديفيرونت بياس. نحاول نسهل ونحاول نتفكر انا زاد خاطر فما برشا دي بياس. اون يبا تو دوسمون. داكوغ. الي سي بارتي. الوغ لو طون كيجينا هكايا اون اس اس كيما قلت لكم. l'auteur نتاعو 51,9 51,9. il est assez imposant كي تشوفوا هكايا كبير كوميم، مش كالصغرون بارابور لي زوتر اختيار اللي شفناهم قبل في لي فيديو. الديامتر نتاعو 23 ملم دو ديامتر، معناتها مش 22 مش 24، 23 ملم دو ديامتر. كي تشوفوا هكايا تحفون فما هوني كرافور نتاع فابور جايونت، هوني لو دريب تيب 510. فما نوت كرافور هوني زاد كنشوفوها. فوالا هوني باش نلقاو لي زغفلول وثانيين، مفهمش بوتيان في الخلو يدور هكاكا. ونلقاو واحدة كتيبة أخرى هوني مكتوبة في 6 اس نيميرو دو سيري يعني 28 باردون. اللوطاج عندنا كيف جروب شبا كوا مكتوبة الشهر الأولاني
de production 02 2019. La norme CE, ne pas jeter à la poubelle, ou caractère le pin, on y plaqué argent. D'accord. Je vais le démontage du coup بشوية بشوية. عندنا من الفوق le drip type 510 en ultime. هكايا شوفوا هوني الباك هذا يدور في الفارغ. ريتوها هوني كتنزلوا تاك فما ان ريسور. هذه سيكوريتي اون فون فيت باش ما يجيش مثلا ما عرفش واحد عنده ولد ولا جي باكي ولا خوه يجي يحل يبربش هكايا حب يقلع هذا ما نجمش. فما سيكوريتي هوني داكور. فوالا ما نقدرش ندور. دوكو نحيو لو دريب تيب. نعطي لازمنا نسيسو عليه نجبدو بشويه. اتونسيون لي جوان تاك فوالا يجينا هكايا فيه دو جوان هنا. نجبد التورنفيس تاع العاده مي سبا غاف نجبد هادي. فما دو جوان هوني فوالا هاكا مدور من الفوق مش كيما فما خرجوا الفابورجيون فما مدور فما ضربه من هنا ضربه من هنا. ابارامون ما عجبوش العباد. اون بليس هذايا ايس ديفيس يظهر لي البارتي هذايا وانا كون يدي تزلق بيان سور مش يفاس ديفيسي اون فا ليسي اون سون فو. من هنا وريتكم الغرافور هذايا دريب تيب من الفوق ريان دو سبيسيال داكور. نحطو دو كوتي فوالا. من بعد واش نلقاو هوني هذايا لا بتيت تروك لا هنايا باش نجمو نحلو. لازمك تنزل اون ابوي اوب وندور باش من بعد تنجم ديفيسي داكور. تاك وتنحي البيس هذايا تحط هذايا دو كوتي. الوغ البيس هذايا شناهي فما باش نلقاو فيها كيما وريتكم الكوش هذيكم اللوطه. من هنا فما كالغوسور ريتك تشوف تنزل هكايا اب اب اب. فما كالغوسور من اللوطه داكور. هذايا في المانيوال يقول لك تحلها بياس دان سنتيم ماشي قد معناتها فيها. تنزل من اللوطه وتدور من الفوق. تنزل هذايا هوب دز هذايا تحط البياس نتاعك وتدور داكور. كي تحلها باش تلقى الغوسور اللي وريتكم قبيله في الباكو هذاك هو الغوسور معناتها لو شونجي باش تحطو لهنا داكور. معناتها مش حاجه كبيره جوست تنزل من هنا باش نحن نربحو الوقت معناتها مش نوريها لكم وتدور من الفوق باش تحلها داكور. اوكي هذايا هي باش فيها الدريب تيب. نرجعوه هنا على رواحنا هوني نسحقو ان سنتيم ولا منعرفش قداش يجي فلوس تونس منعرفش قداش الديامتر بالضبط. ان توكا فما حاجه هذيك بالديامتر هذاك باش تحلها. من اللوطه اش نلقاو البلاصه وين نعديو نصبوا الليكيد. الوغ وين باش تحلها فما فازه اخرى ما تقدرش تدورها بسببك هكايا فلوس اتونسيون بلك شي تنجم تجرح روحك هوني سينو نو سافا. الوغ وين نسحقوا الماتريال الاخر اللي عاطينا في الباكاجينغ اللي هي الوحده ديك الحديد اون فورم دو يو. ناخذوها تاك لا نجبدوها نسحقو هذايا داكور. كيفاش نسحقوها جوست باش تحط معناتها هوني داكور وتدور باش تحل. ساشون كو كان باش تدور هكايا ما تنجمش معناتها تدور خاطر الواحد كل يدور في يدك ريتو. دوكو واش نعملو لازمنا نحيو الباز لوطانية البلاتو. باش نحيو البلاتو واش نعملو نهبطو الباك هذايا نتاع الفلو نهبطو بشويه وندورو اغوش تاك يجي البلاتو في يدك فوالا داكوغ. نعاود معناتها هي بلاتو لي زيغ فلو يبداو هكايا تهبط هوب وتدور اغوش داكوغ. هذايا بلاتو نرجعو من بعد فوالا. دوكو نرجعو باش نحلو وين يجي لي زاريفي دو ليكيد الفوق. تحط هكايا تحط هذايا هوب وتدور. إذا تاو كيفاش تسهلك تشد هكايا بدك تنزلو على البيركس من هنا القوي تحطو هكايا هوب وتدور داكوغ. من بعد كملو بيديكم تحل لهنا بشويه هوب لا نجبدو الشمينيه ونجبدو كل هذا مع بعض داكوغ. هوب هوني باش نلقاو اون اوتر بياس نرجعو لها من بعد نكملو في هذايا الشمينيه تنجم تنحيها داكوغ. شوفو هوني هذايا بسومبل هذايا تدور نكمل نشوفها نو ما تدورش الشمينيه اسكو تنحى ولا جو نسي با. انتو شوفو مع بعضنا هوب في بالي هذايا كانت تدور اتون نجربها تك تك تحلت سي بون سي فات تدور هذايا هذايا نتاع فات لاغيفي د ليكيد هذايا تنجم تحكم فيها من بعد. هي اللي تدور لك لهنا ريتها لهنا هذيك قاعده تدور لهنا هذوم لي زونكوش لهنا داكوغ. نصوفو نخليهم هكايا من بعد نشوف البياس هذايا تتنحى ما تدورهاش جوست محطوطه فيها ان بتي جوان لهنا داكوغ. باش نلقاو البياس هذايا
تحفونا بيان مجينين فايت فما حتى ديفو فما الغرافيور غارقه شويه لهنا غارقه كوميم اسي فوالا. باش نلقاو البيس هذايا فيها البيراكس نتاع 5.5 مليلتر هذايا البولار. هوني نلقاو لو جوان وتنجم البيراكس تنحيه كاريمون باش تنظف كوم يلفو ما تنجم تنحيه. الوغ بوغ سا ابارامون لازم يكون بياس دو 20 سنتيم هنا. هوب هادشي بانوغو تتعدى زادا شنو نشوفو. دوكو دور هكايا دور هدايا فوالا فرد الكوش تاع قبيله ريت هكا الكوش الفوقانيه انت لتحت الدريبتيب هي بيدهم فات. هوب تحلها ديكلونشيها وتنجم تكمل بيديك. من بعد هوب يجي البيركس 5.5 مليلتر في يديك داكوغ. باش نلقاو هوني لو جوان باش ترجعو هوب كيما نحيناه كيما نرجعوه. ترجع البياس هذايا اللي فيها لي دو زونكوش لهنا حطيت فيها 1 اورو باش ندور داكوغ. ترجع لهنا وتفلتي تقعد تدور ترجع لين من غير قوي من غير ما نقويو عليه بيان سور. ان بيريك بلوتو فراجيل نمشيو هكايا عليه بشويه تاك تو دوسمون اي فوالا سون فورسي لي زامي تاك فوالا. هذايا رجعنا البيريكس نتاعنا باك الوحده هذيك. الوغ جوست ان بتي ديتاي كان تحبوا تحطوا الطونك هذايا اون يلتام الطونك هذايا خلينا نتعداو دو 5.5 ا 7 مليلتر. تخيلوا معناتها 6 ام ال في طونك سينجل كويل معناتها احسب خاطرش تشدك الوحده الكونتيتي. الوغ دوكو ما حشيتنا نوليو بهذايا هذايا تنحى كاريمون ما حشيتنا بها نوليو ديريكتومون نشدو البياس هذايا هوب نحطوها لهنا كاع ريتها كيفاش تولي. الوغ ساشون كو البيس هذايا ريتها كيفاش وين فما جوان يركب عليها الفوق هكا هو ساهله الحكايه معناتها تك فوالا. هذايا فيك البيركس مع هكا لهنا باش بور بروتيجي البيركس. هذايا جوست تحط لهنا تك تركب هكا 7 ام ال اش قولك داكوغ. والله ما نعرف نستعمل اليلتام زعما اي برا نستعمل اليلتام هاي 7 ام ال قال الراجل. الوغ فوالا هذايا هي. من بعد باش نرجعو بيان سور كيما قبيله تاك نرجعو لهنا نعملو ندورو البارتي الفوقانيه هذايا فوالا تاك ندورو لين تدخل بالكدا هوب فوالا داكوغ. هذا كيفاش سامبل معناتها الحكايه داكوغ. وباش نحلوها نعاود نوريكم تاك جوست هذيك داكوغ. حتى اللي فيلتاج نتاعهم تك تك تدور يتحل ديريكت ما فما حتى مشكل داكوغ. هذا يا خويا الشومينيه هذوك لي زاريفي ليكيد من بعد اللي نحنا زاد نجمو نتحكموا فيهم تنجم تصغر ولا تكبر في لي زاريفي ليكيد. كي يبدا عندك ليكيد 50 معناتها ليكيد يبدا مش خافر معناتها عرفت كيما 100% فيجي بلوتو تنجم تصغر في لاريفي ليكيد باش الليكيد معناتها ما يدخلش برشا البلاتو نتاعك. ولا كيبدا عندك ليكيد ابارتير من 30 من 20 80 ولا 100% فيجي تحلها بلين بال تحل لاريفي ليكيد نتاعك. نوريكم بعد كيفاش تعملوها باش نجم الليكيد نتاعك يدخل الطن بلو فاسيلمون داكوغ. هكا هذاك من الريغو نتاع باش نصبو الليكيد كيما قلت لكم. نرجعو الكاس هذايا نفلتيوها بالكدا فوالا نعطيوها ضربه بكل وين هي نعطيوها ضربه هوني تشد بلاصتها هوب فوالا ومنا واضحه. البيس هذايا تدور في الفيران اون سون فو هذايا الفابور جينون تدور في الفيران داكوغ. فوالا هوني نورمالمون اوني با اوبليجي باش تكبس كومان بوان تاك ضرب هكايا وهكا داكوغ. هذايا باش ترجع لهنا من الفوق. من بعد كي نعمل ليكيد نتعداو توا البلاتو مش خاوكم نقدرش فما من وحده فيها بلاتو هذايا. الوغ البلاتو عندنا بلاتو سينجل كويل فما 1 2 3 4 5 6 7 8 9 فما نفتحو هوني نتاع لي زاريفي دير هوني هوب كنشوفو هوني فما كالسنه اللي طالعه لهنا فوالا باش تحط الفيلم تاعك ماحش يتحرك معناتها هاكا طالع لهنا تدخل الفيلم تاعك هوب وتهبط لهنا. كيما شفتوا قبيله عندنا هاك لي فيس دو روشونج هذوك ريتوهم لهنا. الفيس هذاك مش نقولك علاش صحيح فما نتاع البلاتو فما دو بدل بهم هذوما امبرانت بلات داكوغ. وفما زاده 6 اخرين كانوا ثبتوا هوني في المقب هذوما اللي هما على الكوتي هذوما وهذوما باش نلقاو فيهم كيف الفيلتاج لداخل ولا تنجمو تشوفوا هكايا ان شاء الله.
هذاكم يا سيدك تنجم تتحكم فيهم وتنجم تحط لي فيس هذاكم تحطهم غادي وتسكر باش تسكر لي زاغ فلو معناتها نتاعك تسكر لي زاريفي دو دير اكثر من هكايا معناتها تشد نوريكم لي فيس هاو من الداخل فوالا تشد لي فيس هذاك نتاعك تحط بالوحده هوني على جناب هوني تحب مثلا تسكر واحده منا تحط فيس من هنا وتفلتها بشوي خاطر صغيره هكا لازم شوي بصعبات وتتحكم بشوي لين تلقى الفاب اللي تحب عليها انت معناتها نشوفها نقول بوان بوزيتيف هذايا معناتها يخليك انت عندك الليبرتي كيما تحب انت تفابي معناتها داكور هوني باش نعديو القطن نتاعنا نحطو القطن نتاعنا هوني تاك باش يجيو كيما شفتو قبيله لي زاريفي د ليكيد لهنا باش نعديهم القطن ديريكتومون فوالا هذا اش عندنا باش نحكيو بعد بوست بلوتو سامبل جو بونس فاسيل ا كويلي توت فاسون تنعملو نحنا المونتاج نتاعو من بعد ترانكيلمون داكور جوست ان ديتاي هوني لو بين هذايا تنجم تحلو بيان سور انا مش بحذايا دقيقه الولاد وهكا نجيب تورنيفيس اخر كبير ونرجع لكم ونوريكم كوم الفو كيفاش تعملوا ديمونتاج نتاع البلاتو جاي تو سويت فوالا الولاد نرجعوا للبلاتو نتاعنا باش جبت تورنيفيس نحط بلات اكبر شويه باش نوريكم فاش مره خد احنا عندنا شويه وقت ديكو مش مشكل تاك باش نحلو باش اون فا ديمونتي البلاتو معناتها باش نحلو البين هذايا اون فا ديفيسي وتشدو بيان سور اون ميم طون لو بين لو بول بوزيتيف هاو اللي فيه ليزولاتور اون بيك تشدو هكاكا وتدور من هنا شفتوه هوب فما ان بتي جوان هوني هذاك باش نلقاوه هذا كيف في الباكاجين هنا اموركم واضحه فما دو جوان وفما ان بتي تروك اهو سي سا هذيك الوحده البيضاء باش نلقاوها زيد انتم كامل نحلوه كامل نحلو تشوفوه بكدا شوفوا فيه هوني جوان هذاك من بعد ياسي فيه خرج هذاك لازم تجبدو من بعد بشويه فوالا هذاك الجوان الثاني وهذيك البارتي البيضاء تاع قبيله اللي وريت لكم انا فهموني داكور ديما عندكم كل شيء دو ريشونج اون فيت داكور هذايا فيت اتونسيون ما نضيعوهاش فوالا من بعد تنجم تنحي هوني البول نتاعك تجبدو تنحيه عادي معناتها داكور هوني باش نلقاو لداخل البيك هذيك اللي دايرو بالكم عليها نحبش ندخل اكثر في الديتاي هذايا فوالا هوب ومن بعد باش نرجعوه يسيفي جوست دو بوسي فوالا وتسكرو ان بليس لو بين هذايا 510 بلاكي ارجون ريغلابل داكور جوست تنزلو هكايا وتسكرو معناتها تنجمو تحطوه على ميكال كان تحبو اون هيبريد سا باس لازم يبدا البول بوزيتيف نتاعك من الفوقاني مكبوس داكور فوالا داكور هكا كاس حمول واضحه راكب كوم يفو فوالا هذا هو البلاتو نتاعنا بالبين بكل شيء وريتكم اموركم سامحوني نتعداو ديكو توا للمونتاج نوريكم كيفاش نعملو المونتاج نعملو الكوتوناج نتاعو نحطو الليكيد نتاعنا ومن بعد شغل فتره ان شاء الله نقعد نجرب ونعطيكم رايي فيه شنو جو نيفو سافور اسكو يفو سون بري ولا
فوالا كمان المونتاج نتاعنا انا جوست نحطو شويه ليكيد باش نمغسيو الكوطون نتاعنا. فوالا تك تك. فوالا لازم نشرب شويه من الاول خاطر كي يشرب القطن تنفخ نشوفو امور كان امور واضحه صبا ما نقصوش فيه معناتها. داكو ومنطونش شويه يشد بلاصتو تك. فوالا نتفقدو جوست الاخرانيه اسكو القطن شد بلاصتو ولا. فوالا دو لوت كوتي زادا نورمالمون امور واضحه. داكو فوالا الوغ نمورسيو الكويل نتاعنا تاك. فوالا امور واضحه. بقانا جوست نحطو نرجعو الكلوش نتاعنا. مفماش معناتها ديريكسيون واحدة هكا ولا تحط ديريكت مش كيما الزوز باغ اكزومبل. تحط ديريكت فيلتي بالكدا. فوالا تاك هوني كي تسكر باش تجي لاريفي ليكيد ديريكت مسكرة متكسرش راسك كل شي كالكوليه هوني تبارك الله عليهم. لقيتها مسكرة لاريفي ليكيد هوني هكا ندخلوه هوني محلول اما يدور هذا مفيش بيوتي كيما قلت لكم قبيله. فوالا نسكرو هكايا ونعبيو لي 7 ام ال نتاعنا كاملين هوني. غير باش يشوفي لي ليكيد كيفاش توا عندك 7 ام ال ديكو مش نعبي الكل انا ديما اول مره نجرب نحط شويه معناتها وكاو كان فما فويت ولا حاجه نجم ريكوبيريه معناتها. فوالا ايتو قالنا كاين نحطو التوبكات من الفوق لهنا. هوب نعطيوه نزله صغيره هوب ندوروه ومن بعد نسكروه كم الفوق. فوالا مسكر امور واضحه. من بعد ماشي حتى مشكل ندير في الفيرما. داكوغ كيما تشوفوا هوني لاريفي ليكيد مسكره باش نحلوها لازم تنزل هكايا هوب وتدور تنزل هوب هكايا 3 سا سرا ميو هوب لا هكايا محلوله. نعاود لكم هكايا تنزل على باش ليك باش تحل اون فيت التوب كاب هذايا تنزل عليها دور ادوات بور اوفرير هكا محلوله اي اغوش تسكر. معناتها تنجم تحطو في جيبك ما فما حتى قلق معناتها ما يتعدلكش الليكيد ما يخرجك حتى شيء. داكوغ ما عادش تستعملو تسكر كي تبدا تستعملو تحل ابلين بال. انا خاطر في حاط فيه ليكيد شويه كرا ديكو هذاك علاش نحلو الكل. داكوغ هناك فما حتى الواحد طالع نكعبر طالعين تسمع فيه. فوالا امورو واضحه. نطحنا في 0.18. فوالا قاعد يوبيو امورو حلو كل خفتو خليه يتنفس. داكوغ الوغ هذا هو ديمونتاج بلوتو والمونتاج نتاع الفي 6 اس. نشوفو شنو يعطي على اسمه هوب على الدوال ميك. خلينا بعد نجربو فرد مره في الليل. هذا دوكو قلت لكم ديمونتاج ومونتاج وكيفاش عملنا اللي حطينا الليكيد ولي ديتاي نورمالمون الكل اللي لازمكم تعرفوهم على الفي 6 اس. كيما قلت لكم ان شاء الله بعد شهر فتره نقعد نجربو بعد نعطيكم رايي فيه كي كومون سافا بو نيفو سافور وكل شيء واسكو سافو سون بري ولا لا. داكوغ فوالا دوكو نقول لكم توتالور شاي طيبه. فوالا ولاد نرجعو بعد شهر الفتره صح شربتكم. قعدت بتي مومون نجرب فيه لاتو يمكن حكيت جمعه ولا جمعه ونص. جربت بليزيور مونتاج دوكو نجم نحكي لكم معناتها بالضبط شنو الريسونتي نتاعي بارابور للفي 6 اس. كما تفكروا جربت وقتها بكويل نسيت الكويل حطيت ظهري تريكور بديت بيه مسومبل ظهري حطيت تريكور حسوا قعدت بيه شويه ذاك نجرب من بعد لقيت اللي لاتو يسخن معناتها يمكن خاطر الشومينيه اللي على الفي 6 اس صارونا دوكو يسخن. قعدت جربته حبيت نحاول معاه من بعد بدلته تعديت الفيوزات كلابتون معناتها سامبل مش مختوم برشا معناتها فيوزات كلابتون اني كالعاده اني 80. وقتها لقيت الفاب طحفونا على الاخر معناتها لاتو ما يسخنش. الفاب طحفونا قداش وقتها حطيته في تحت لي في 0.30 هكاكا معناتها نفابي في انتر 35 و 40. قعدت نفابي برشا
من بعد قلت خلينا نجرب الحكايه كي وريتك قبيله نتاع في البلاتو نسكر لي ترو نتاع لي زيرفلو، سكرت 2 ترو وقلت نبدل الفيل كاريمون، حطيت ان فيل سامبل اون اني 80 معناتها فيل سامبل فهمت، مش مخدوم جمله. سكرت هكا لي ترو، سكرت بالاول زوز قعدت نفايب نلقاها ريستريكتيف، من بعد قلت خلينا نجرب نسكر جمله معناتها لي 6 ترو 3 على اليمين و 3 على اليسار. فابيت نلقاها فاب ماهيش تاع MTL معناتها ماهيش MTL بيور دور، اما فاب معناتها ريستريكتيف ما عادش كالفاب انالاسيون ديريكت معناتها فاب كيما هذايا هكا معناتها زيرفلو محلولين فون كل شيء، معناتها ما نجموش نقول عليها فاب MTL معناتها انديريكت اللي تخزن في فمك بعد بعد تخرج دخان، مي ريستريكتيف على الاخر فهمت بالفيل سامبل. ساشون اللي حتى بالفيل سامبل معناتها نلقى لي سافور نتاع الليكيد اللي فابي فيه، سورتو وقت قعدت عاد برشا نعاود برشا لي طونك نتاع الفونت كيزو خاطر نعرفو بكدا، قعدت هكاك حتى في الفيل معناتها سامبل نلقى لي سافور بريسك هما بيدهم نتاع فاب نتاع فيوزيت كلابتون معناتها فهمت، بداو لي تخو الكل نتاع لي زيرفلو محلولين، جوست انت تعرف تلعب كيفاش بارابور ليرفلو ديجا، وكان لي تخو نتاعك انت كيفاش معناتها لين تلقى الفاب نتاعك. اون فيت كروسو مودو في الفي 6 اس هذايا لي سافور انا بور ما با انا عجبوني على الاخر لي ليكيد غورمون اللي فيك تحط ليكيد غورمون معناتها بارابور مش فويتي دوبل غورمون تحس هكا السكري معناتها يكسونتو المطعم تاع السكر اللي في الغورمون يخرجوا لك اكثر، وفيت بلوس الفاب كونسونطري تحس لي سافور بلو كونسونطري بلو دونس. عجبني على الاخر كو سوسوا في الفيل كابتون تريكور كما قلت لكم ما ننصحكمش بيه معناتها تحطوا فيل كبير، تختاروا بلوتو فيل كيما الفيل كابتون، انا ماكس نحط فيل كابتون اما كو تحط اليان الاليان مش كيما ميكاليان اللي وريتكم مره اخرى نتاع ريد فول كويل يبدا صغرون ورياكتيف معناتها اني سبا تو هذا حط فيه ميكاليان ونلقى سافور معناتها صحيح باردون صحيح الفاب سخونه تيد مي لي سافور اكسبسيونيل فيه فرانشمون نقول لكم اكسبسيونيل، ما عرفتش انا عباد يمكن جربوه قالوا سافا با كواكو انا قعدت نجرب فيه مش جربته معناتها نتاع نصيف ساعه، قعدت يمكن جمعه ونص نجرب فيه، كل مره نعمل مونتاج، مره نسكر كلي تخو داخلو مره كل واحد، فرانشمون عجبني على الاخر في الفاب هذايا بالفيوز كابتون عجبني على الاخر نسكر لي تخو كل ولي ياسر ريستريكتيف عليا، انا مش مسيس هكاك معناتها نحب الفاب ديريكت، نحب ساعات نسكر لي فلو كي نحب نعمل كيف معناتها نزيد نقوي اكثر في لي سافور، مي سينون حتى هكايا حتى لي زيرفلو محلولين ولي سيت تخو نتاع البلاتو اللي وريتوكم مره اخرى محلولين افون كل محلولين معناتها نلقى لي سافور على الاخر. ياسر بنين السافور اللي فيه سورتو في لي غومون يخرج لك السكر معناتها يخرج لك السكر اللي في الغومون كل يخرج الكريم تحس معناتها عالميه معناتها ياسر فما كرون اوتسو كواكو حتى هو معناتها سمو على الاخير معناتها كان ما طلعش ان كرون اوتسو في نيفو د لافاب، مي سينون عجبني على الاخر. ما جربش قالوا لي جرب التليفون جي تي 4 بارابور هذايا مازال ما جربتوش، ما نجمش نقول معناتها خير ولا مش خير، اما ان توكا بور ما بار اللي جربتو انا في الفيوزيت كلابتون مونتاج فيوزيت كلابتون في الفيل سامبل اون اني 80 مع سكرت لي زيرفلو لي تخو اللي في البلاتو خاطر انت عندك لي تخو ذاك لازم تلعب عليهم، وحليت لي تخو حليت لي زيرفلو سكرت لي زيرفلو ديما نلقى الفاب ديما فماك الفاب اللي ديما تلقى لي سافور اون توكا فهمتني، حتى كان الفاب ريستريكتيف اللي هي ما نحبهاش نلقى لي سافور فهمت. هذايا دوكو ننصحكم جوست ما تحطوش ديكول كبار عليه معناتها في تجي في فيل مخدوم برشا، ما ظهريش كان نمشي معاه برشا خاطر ديجا يسخن وانا ما صارت لي حتى فويت بارابور لي فويت هذاك اللي دخلوه من اللوطه هكا ما صارت لي حتى فويت، عملت لي كوتوناج دقرش مره عملت ما صارت لي حتى فويت كوتوناج ساهل. انا جو بونس في اللاتو هذايا كل واحد ينجم يلقى الفاب نتاعو ميزا بار اللي حبوا يعملوا الام تي ال ما ظهريش كان يلقاو صحيح ريستريكتيف على الاخر كي تسكر لي سي تخو هذاك على اليمين وعلى اليسار لي تخو على اليمين تخو على اليسار، مي ما تلقاش الفاب تاع ام تي ال بيور دور تلقاه ريستريكتيف معناتها تجبد بالسيف. كمل عاد كنسكر لي زيرفلو انا ما نجمهاش تلقى لي سافور امورك واضحه كل شيء هذيك بابور ما نجمش نحكي برشا في البابور كنت تسكر لي زيرفلو هذاك معناتها تو تلوج على السافور، مي انا في المونتاج هذايا ميكاليان معناتها اليان صغرون
لي زيغ فلو محلولين افون ولا تسكر الشطر، خاطر المره بديت نشكر في الشطر هكايا، من بعد حليته نلقى لي سافور نتاعي انتاكت معناتها ما تبدل شيء. جو بريفير مونتاج هكايا ميكاليين ولا فيزيت كلابتون. تريكور ليه برجوليه ليه جربته ما نجمتوش، يمكن يعجب عباد اخرين انا ما يعجبنيش. مي جو بونس اللي كل واحد نجم يلقى الفاب نتاعو باللاتو هذا. جو سوي تري ساتيسفي بيه، هذايا ياسر عالمي تحفون. فوالا هذا اش عندي باش نقول لكم عليه. لي بوين بوزيتيف هو حكايه المونتاج نتاعو فاسيل، وعندك معناتها وتلعب باللي فلو كيما تحب انت، عندك ترى قداش من بوسيبيليتي معناتها باللي زيغ فلو قد ما تحب معناتها تجرب هكا تسكر ان ترو سكر دو تخوا، فهمت انت وجوك. جوست كي تعمل مونتاج الكويل نتاعك ماذا بكم تقربوا شويه للبلاتو دو فاسون يجي هكا، ما هو البلاتو يجي قريب شويه لي تخون تاع لي زيغ فلو هذاك. انا حسيته كي قربته هكاكا حسيت اللي لي سافور خير برشا من اللي يبدا عالي شويه معناتها على لي زيغ فلو، فهمتني؟ هبطوا شويه مش يبدا يلصق الفون، هبطوا شويه نحس لي سافور خير. جوست حاجه اخرى كي تقصوا لي بات نتاعكم في البلاتو ردوا بالكم ما تصيرش كور سيركوي كي يمس في الكلوش، معناتها جوست تقصوا لي بات اليمين واليسار قصوها اغا معناتها على الاخر باش ما يصيرلكش كور سيركوي يمسلك، خاطر انا صارت لي مره في المونتاج هكاكا مي ريان ميشون، فهمت؟ شنو اخر لي بوين بوزيتيف؟ رومبليساج فاسيل، تو سكي ماتريال هكا شنو عندنا فوالا هذيك هاي كل شيء معناتها سامبل والفينيسيون عالميه. دور هكا الفيس يجي في يديك، البروتيكسيون هذيا نتاع معناتها ما يدور في الفارغ الا ما تنزل هكايا. تنجم تسكر لي زاريفي ليكيد زادا معناتها تسكر ولا تحل حتى تنجم تحطو في جيبك مرتاح، تسكر لي زاريفي ليكيد وامورك واضحه. لي بوين نيجاتيف كان باش نلوجو بوين نيجاتيف ممكن على الكبر نتاعو معناتها حسيتو كبير ياسر، في الطول طويل برشا، يمكن يقلق عباد. انا بور ما باغ ما قلقنيش، ديجا ما خرجوش من الدار ما قلقنيش، مي سينون يمكن كبيره كي. و بوين بوزيتيف اخر الكاباسيتي نتاعو يمكن 7 ام ال كي تحط له البيراك الطونك التيم هذا 7 ام ال معناتها عندك ما تبابي داكور. اش عندي باش نقول اخر؟ كي نحط المونتاج اون فيل سامبل فرانشمون ما يكلش برشا، مونتاج اون فيل سامبل ما يكلش برشا. باغ كونطخ كي تحط مونتاج كبير كيما الميكاليان هذايا وانا بعد شقه فتره نجبد برشا معناتها نفابي برشا، تهبط كوميم يهبط رابيدمون الليكيد، حتى هو معناتها يبدا مونتاج كبير شويه سافا معناتها سي نورمال باش يشرب لك الليكيد اللي عندك. فوالا هذا اش عندي باش نحكي لكم اليوم على الفي 6 اس. انا شوي تري ساتيسفي بيه، فرانشمون يفو لارجومون سون بري، معناتها انا توا عندي قداش ما سيتوش ديما نفابي بيه بعد شقه الفتر. فرانشمون عجبني على الاخر. فوالا هذا انا ننصحكم به معناتها كان جاتكم الفرصه، خاطر كان باش تقول لي جربته قداش تقعد تجربه؟ نص ساعه امبوسيبل، لازمك انت مينيموم لازمك جمعه ونص وانت تلوج باش تلقى الفاب نتاعك معناتها قداش يعطيك من بوسيبيليتي في الفاب. معناتها انا يعجبني اتو كيما هكا ما يحصركش في فاب واحده، يعطيك معناتها بوسيبيليتي مش ليميتي خاطر ما فيش امتيال، اما برشا بوسيبيليتي تخليك تفابي مرتاح معناتها وعلى كيفك انت. فوالا دوكو المره الجايه ان شاء الله بعد هذا الفي 6 اس يمكن ولا قبله ولا هو اعلم باش نعمل لكم ريفيو على ان بود هذايا. انا فرانشمون دوخني، ما نكونش نتصور اللي بود كيما هكايا تفرج معناتها كبروا دارك كبروا في كبر اللاتو هو كل في بود كيما هكايا معناتها فاب تجي فيها معناتها بالفاسون هذايا. نعملكم ريفيو عليه فرانشمون اللي اكسترا سويلا. فوالا دوكو نقول لكم عليكم زينه à la prochaine. ما تنساوش باش تعملوا طلع على الجروب لا فاب على تونيزيان، تحطوا لي جيم تابونيو في الشين كوم دابيتود وهكا. فوالا نقول لكم à bientôt et bonne vape.